تحدي من 25,000 بالدوده، والتحدي غريب، اللي يحافظ على المي مالته بالكلاص اكثر شيء هو الفايز. هاي ترسته وراح تفتر بيهم، واللي يفوز انطيه 25,000 ملعب الكاخ السياحي. وهنا انطلقنا بكل حماس وتحدي، وهنا هو فرحان وما يدري ايش راح يصير بيه. واول ما صعدنا كان يطفي الجهاز علينا، وكان لازم ننتظر حتى تكمل المسابقة. وبعدها اشتغلت ونزلنا بسرعة هائلة. احمد كله حيندار بالنزله. وكتبوا لي كم واحد من عندكم صاعد بهاي اللعبة ويقدر يفوز بهذا التحدي. وهنا حانت الاوقات الحاسمة، واصعب خطوة هي هاي الخطوة، لان لازم يحافظون على المي بالكلاص. لا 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 لا، المي شلون؟ والفايز ويانا، خلينا نشوف منو فاز. يلا تعال قيس المي. المي هذا اكثر من هذا، اذا هذا الفايز ويانا بالعاب اكثر 25,000. تابعونا وسوينا like ومتابعة.